اهلا بكم في حلقه جديده من قناه تكتيكان وتحليل ديربي ميلانو واللي فاز به الانتر بهدفين للا شيء ضد ميلان. هنشوف مع بعض شكل الفريقين الدفاعي والهجومي، وهنتعرف على الاخطاء اللي وقع فيها مدرب ميلان جيان باولو، وكمان هنشوف تحليل الاهداف ونتعرف على نجوم المباراه. يلا بينا علشان نشوف كل التفاصيل. نبدأ بتشكيل الفريقين. الانتر 3-5-2 والميلان 4-3-3. الانتر طبق الضغط العالي على ميلان بهوية كانت واضحة وكانت مميزة جدا، وهي رقابة خيارات التمرير امام حمل الكرة، قلوب الدفاع ولاعب الوسط، وبالتالي هنا دوناروما مجبر على التمرير الجانبي عند رودريجيز. بعدها هيتم الترحيل من لاعب الانتر وهيتقدم دامبروزيو للضغط على رودريجيز، وهنا اكتمال اللعبة بالضغط من دامبروزيو على رودريجيز، في حين بروزوفيتش ايضا بينزل للوسط مع سوسو، وكل لاعب من انتر مع لاعب من ميلان. ولما اللعب من ميلان بيتجه للجهة اليمنى بيتم نفس الضغط الجانبي من لاعب الانتر وبيرحلوا للجهه اليسرى، وهنا حاله ثانيه بتوضح نفس الضغط الجانبي من انتر والترحيل المميز للاعبين اثناء الضغط على لاعبي ميلان. وهنا جودين بيكمل الضغط خلف دامبروزيو لتقليل المساحه وايقاف هجمات ميلان المرتده. وهنا حاله كمان من الشوط الثاني بتوضح نفس الفكره، ضغط جانبي من لاعبي انتر ووصول اساموا للثلث الاول على ميلان للضغط على الظهير الايمن اندريا كونتي. وهنا حالة اكثر وضوحا بتبين هوية واسلوب ضغط الانتر على ميلان لمنعه من بناء الهجمات. وفي حال كانت الكرة مع الميلان في وسط الملعب بنلاحظ الانتر بيدافع بال5-3-2 او انه يركز على رقابة اقرب خيارات التمرير امام حمل الكرة في وسط الملعب. وفي الركنيات الانتر بيدافع بالدمج ما بين دفاع المنطقة ثنائي بيطارد الكرة والباقي بيطارد الخصم من خلال الرقابة رجل لرجل. ولكن في سلبية ظهرت عند الانتر في الشوط الاول من خلال الدفاع بال5-3-2، فالثلاثي في الوسط ما بيقدرش يغطي عرض الملعب، وبالتالي بتظهر مساحات جانبية سواء على الجهة اليسرى او على الجهة اليمنى للانتر، والمساحات دي كان بيوصل من خلالها الميلان لملعب انتر وبيقدر يكون خطر جدا من خلال صنع الهجمات. وهنا ايضا حالة تانية بتوضح نفس الفكرة 5-4-1 ايضا، ولكن في مساحات جانبية ظاهرة في ملعب الانتر من خلالها بيقدر يوصل الميلان. وهنا اخطر فرص ميلان في اللقاء اللي سددها سوسو ولكن انقذها اساموا في اللمسة الاخيرة. هجوميا الميلان في الشوط الثاني وخصوصا بعد نزول باكيتا البرازيلي مكان هاكان كان الميلان بيوصل من خلال التمريرات الطولية اللي بتتلعب خلف قلب الدفاع وظهير الانتر، سواء في جهة انتر اليسرى او في الجهة اليمنى خلف دامبروزيو. ومن دون الكرة ميلان كان بيدافع بال4-3-3 من خلال الوقوف في ملعبه اثناء الضغط العالي زي ما احنا شايفين، ثلاثي في الوسط وثلاثي في الهجوم للضغط على لاعبي انتر في ملعبه. لكن من سلبيات دفاع الميلان بال4-3-3 عدم القدرة على تغطية عرض الملعب خصوصا في الوسط، بتظهر مساحات على جانبي الوسط في الجهة اليسرى والجهة اليمنى امام لاعبي الانتر، لذلك الانتر كان بيوصل وبيقدر يهدد الميلان من خلال الكرات الطولية اللي كانت بتتلعب خلف الاظهرة وقلوب الدفاع، تمريرة من جودين عند لوكاكو في الجهة اليمنى. وهنا ايضا حالة بتوضح نفس الفكرة، تمريرة طولية من بروزوفيتش خلف رودريجيز عند دامبروزو في المساحة الخالية. وهنا استهداف انتر الهجومي للمساحة اللي كانت بتظهر خلف رودريجيز او ما بين رودريجيز وقلب الدفاع. بروزوفيتش واهم لاعب عند كونتي في انتر ميلان لانه اللاعب الوسط الريجيستا اللي دايما بيبحث عن الكرة لنقل الكرة من التلت الاول للتلت الثاني من الملعب ومساعدتهم في بناء الهجمات وتحريرهم من ضغط الخصوم. هنا بروزوفيتش بيطلب الكرة من دييجو جودين، وهنا بروزوفيتش خيار للتمرير دائم وبيتحرك في مساحات الخالية بين خطوط ميلان الدفاعية وبيطلب الكرة من اساموا، ونفس الحال في الجهة اليمنى بيطلب الكرة من دامبروزيو. بروزوفيتش بيمرر تمريراته المميزة عند دامبروزيو خلف رودريجيز،
وهنا بروزوفيتش هو اللي سجل الهدف الاول، وهو ايضا اللي ساهم في بداية الهدف الثاني. وهنا خطأ فادح بيرتكبه ميلان جيانباولو في التعامل مع الفاولات الجانبية. وهنا زي ما احنا شايفين 10 لاعيبه من الميلان داخل ال 18 ومتجاهلين تماما لاعبي الانتر على قوس ال 18. في اللعبة الاولى من انتر في الشوط الاول سددها سينسي، ولكن في الشوط الثاني سينسي مررها عند بروزوفيتش، لانه بروزوفيتش امامه مساحة كبيرة من خلالها يسدد الكرة، وبالفعل سدد وسجل الهدف الاول. وفي الهدف الثاني الانتر كالعادة بيجمع اللعب في منطقة وبيلعب تمريرة طولية في الجهة اليسرى، لكن لاحظ السبب هو الميلان، لانه بيدافع بال4-3-3، بالتالي ما بيقدرش يغطي عرض الملعب. وهنا كونتي بيوجه التعليمات لبروزوفيتش للتمرير في الجهة اليسرى عند سينسي وأساموا في المساحة الخالية. بعدها سينسي استلم الكرة وأساموا، وأصبحوا في موقف 2 ضد 1 على الظهير الأيمن لميلان أندريا كونتي. بعدها مرر سينسي عرضية مميزة علشان يسجل لوكاكو الهدف الثاني. وبعد ما نجح الانتر في تسجيل الهدف الثاني، كنت قرر انه ينزل كاندريفا على حساب باريلا وتحول الفريق ل5-4-1. كاندريفا امام دامبروزو في الجهة اليمنى، وبوليتانو في الجهة اليسرى امام اساموا، ولوكاكو الوحيد امام الخطين الدفاعيين. لذلك الانتر مع كونتي هيكون فريق متماسك جدا، وفعليا هو المنافس الحقيقي ليوفنتوس على السكوديتو هذا الموسم. وبكده اكون وصلت لختام الحلقه. في النهايه ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه، وتفعلوا الجرس لو كنت متابع جديد علشان توصلك تحليلات تكتيكانو اول باول. كان معاكم احمد سيد، دمتم في رعايه الله.